السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواني وحبايبي. اليوم في بحيرة حلوة كثير، حاصوركم اياها وورجيكم اياها. هي على طرف زيوريخ، اسمها كلايفين زي، جميلة كثير كثير، وفيها صيد سمك وفيها سباحة وفيها جولة بالمراكب، جولة سياحية. هي عائلة الوز، الوز هي أولاد، سبحان الله. بحيرة كتير كتير رائعة، امبارح سبحنا قبل المغرب، جو عالمي كان. من بحيرة زيوريخ أجمل من هيك ما في. وهي الشاب تبرع عم يصورني أنا والوزات. بدون مبالغة، شيء جميل.